ونص قدك صغير خلاص يا ربي، قد عنده 6 شهور 5 ملايين و500. يروح سوم المخير يقول لك 14 13، ليه يحللك في عينك 14 13، وانا ولي طايح السوق، ما طايح ما والو. تانا جاب كيلو ب7.5، ما كانش خلا يا ربي، فيها قد فيها 20 كيلو ما تلحقش. بصح السنة الناس ما تبقاش تاع 7.5، وكاين الناس الربايه ما تلقاه ما ساموش، تلقاه ما ساموش، يقول لك عطاو 10 ملايين. في الزراطه يا جماعه. تبع انت كلمته واش عطاو، تبع شوف الشاري اللي يشري، ما اللي يشري كي يشري ويخلص، كي يشري ويخلص لما تعرف السومه باللي راه فيها هضره صحيحه. هي معليش، انت درك توصل للخروف نقول لك انا عطاو 20 مليون، تقبلني؟ السوق ما هو السوق، نقول لك السوق فشل، فشلوا الناس كي شافوا هذا نتاع اسنا، شافوا السلعة تاع رومانيا دخلت. اسمح لي، الناس الملاح، انني موال، انا اللي تهضر لي ب la carte نتاعي، هاي وين انني موال اللي قاعد نهضر معاك انا بصفة قانونية كيما نقول واحد، مش نهضروا بلا blague ولا بالاخرى، فهمت ولا لا؟ انني موال، هاي وين، فهمت ولا لا؟ السوق الناس فشلت، المواطن فشل. كان يشري في الخروف هذا يشريه ب 14 ب 15، بصح دوك كي تقول له 9 ملايين ما يشريش، فهمت ولا لا؟